أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله سبحانه وتعالى. والضحى الله سبحانه وتعالى. والليل إذا سجى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. عليك خير ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. بارك الله في صوتك يا شيخ ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك وعمرك ما شاء الله. جزاك الله خير. يا رب لك الحمد ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. الله الله سبحان الله الذي ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. جزاك الله. سبحان الله سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله سبحان الله. مفهوم ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر. الله الله
فأما اليتيم فلا تقهر. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر. لا إله إلا الله ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. الله الله اللهم زد وزد ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم يا باجر الله فلا تقهر. لا إله إلا الله. فلا تقهر. سبحان الله سبحان الله. وأما